يا ربي يحفظه ان شاء الله. الفوتو داير له، قال لك داير له تاع هذيك، هات لي شوف. 0 06 06 99 99 20 20 23 23 49. اصبر شوف، اصبر شوف، هذا اللي هي القضاء وين هذاني. موتور باطا و suspension واش كاع خيرات، الله يبارك. صلاة النبي زين. قال لكم هذا تاع خديمه تاع كسيره، صلاة النبي. واش عطاوك فيه؟ قال لكم عطاو لي فيه 53 مليون، وراه زين يا ودي يا جماعة، راه الله يبارك زين هايل. ها ودي قال لكم الله يبارك تاع خديمه زين هايل. راه في جلفه ولا وراك تبيع وتبدل. قال لكم نبيع برك، تبدا راني ما نبدلش، ومرحبا بكم، رانا هنا في جلفه. اي قال لكم بدل بهذا البين. ربي يحفظكم ان شاء الله، والسلام عليكم.